بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زملائي صيدلة المجتمع، أهلا بكم ومحاضرة جديدة من محاضرات التعليم الصيدلي المستمر Continuous Pharmacy Education. النهاردة معادنا مع المحاضرة الخامسة وهنتكلم عن Treatment of Cough. هنتكلم عن إيه النهاردة؟ هنتكلم عن Treatment Goals والنون فارماكولوجيك ثيرابي والفارماكولوجيك ثيرابي للكف. تريتمنت جولز، هدف العلاج بتاعي حاجتين: ان اقلل من عدد وحدة نوبات الكحة، ده اول هدف عندي. الهدف الثاني ان امنع الكومبليكيشنز، المضاعفات اللي ممكن تحصل من الكحة زي الاكزوهوشن او الانسومنيا او الماسكولوسكيليتال بين او الهورسنس او يورينري انكونتيننس. عايز امنع الكومبليكيشنز دي. شخص بيجي يقول لك يا دكتور انا عندي كحة مش منيماني، عندي كحة جامدة من يعني لدرجة إن عظم صدري وجعني، اتصرف. فإحنا عايزين نمنع الكومبليكيشنز دي. طيب، كعادتنا قبل ما بنتكلم عن الفارماكولوجيك تريتمنت بنتكلم عن النون فارماكولوجيك تريتمنت والنصايح اللي بنقدمها للبيشنت اللي عنده كحة والبيشنت كونسلنج. أول حاجة ممكن نديله حاجة زي النون ميديكيتد لوزنجز، حاجات استحلابات، وبرضه بننصحه بالستيم انهيليشنز والنيزل سلاين عشان يعمل درينج للنوز، والهيدريشن يعني جود فلويد انتيك، والهوت درينكس. طيب، نون ميديكيتد لوزنجز بتعمل ايه؟ دي بتقلل من الثروت اريتيشن، زي ايه؟ من اول الباستيليا والبيكتول والستريبسيدز. طيب، والستيم انهيليشنز زي ما كنا بنتكلم في علاج الكومون كولد او النصايح بتاعت الشخص اللي عنده كومون كولد. بتعمل ايه الستيم انهيليشن دي؟ بتعمل ليكوفاي لللنج سكريشنز، يجيب ميه سخنه او يستنشق البخار بتاعها. عايز يحط فيها حاجات زي النعناع مثلا، منثول، كامفر، يوكاليبتس، صبغة جاوة، ماشي. ممكن تديله من عندك من الصيدلية فابوزول، ده بيبقى كويس. يحط 5 سنتي على 500 ملي او على نص لتر ميه سخنه ويستنشق البخار بتاعها. لو ما عندوش فابوزول او مش عايز ياخده، خلاص يسخن ميه ويستنشق البخار بتاعها. ده بيعمل ليكوفيكيشن، ليكوفاي لللنج سكريشنز، وبيبقى ليه سوثينج افكت. برضو النيزل سلاين من اول ميه البحر، حاجه عندك عندنا في الصيدله زي ميه البحر اللي هي فيزومير، محلول ملح، سالينكس نقط، لايس، اوتريفين بيبي سلاين. او ممكن الشخص برضو يجيب ميه، كوبايه ميه دافيه، يحط على نص معلقه ملح او يستنشق بيها وينظف بيها الانف بالسرنجه، او يستنشق كأنه بيتوضى. أو ممكن يجيب سرنجه 10 سم ولا حاجه ينظف الانف عشان يزيل السكريشنز، عشان احنا عارفين ان السكريشنز ديت او ممكن تعمل لي بوست نيزل دريبس، فده بيسبب لي دراي كوف. فاحنا ايه عايزين ننظف الانف من الافرازات، عشان ايه؟ ده بيساهم في علاج او في ايه، في موضوع الكحه ده. طيب، يبقى ادي النيزل سلاين. طيب، بالنسبه بقى للاطفال، استخدم ميه البحر واللايس والسالينكس نقط واوتلفين بيبي سلاين. في حاجه اسمها شفاط المخاط، ده برضو بيستخدمه برضو عشان خاطر في حاله ايه، الاطفال، عشان خاطر لو في افرازات في الانف. طيب، حاجه رابعه اللي هي الجود فلويد انتيك، ننصح الشخص انه يشرب ميه كتير. ده بيعمل هيدريشن لللنج، وبيقلل من الفيسكوستي بتاعت السكريشنز، فبالتالي بيسهل خروجها. حاجه اخيره اللي هي الهوت درينكس. هوت درينكس دي بيبقى ليها سوثينج افكت. ننصح الشخص انه يشرب شاي بليمون، ننصحه انه يشرب عسل بليمون، كوبايه ميه دافيه، معلقتين عسل ابيض، نص ليمونه. المشروب ده بيبقى فعال، بس طبعا ما ينفعش اقل من سنه. النصايح زي دي كده هتبقى مناسبه للحوامل، مرضى الضغط، مرضى القلب، مفيش منها مشكله ان شاء الله. طيب، هنا بالنسبه للبيبي، قلنا نستعمل برضه عشان هو الاطفال البيبيز والاطفال اقل من سنتين ما بيعرفوش يتمخطوا كويس، ما بيعرفوش ينضفوا الانف نفسيهم، فاحنا بنستخدم اللي هو شفاط المخاط. وبننصح برضو الام ان ايه، تبقى الطفل في وضع قائم. طيب، ادي بقى هنا المنتجات بتاعتنا
اللي هي ده اللي هو ده الشفاط المخاط، بيستخدم لتنظيف الأنف للأطفال. وأدي هنا بقى الستريبسيلز والبكتول والباستيليا، وأدي نقط محلول الملح. وزي ما قلنا لو الشخص مش عايز يعني ياخد حاجات من دي، خلاص يعملها في البيت، يجيب مية يعمل مية بملح في البيت، كوباية مية دافية ويحط عليها نص معلقة ملح، دي بتبقى كويسة عشان خاطر الأنف. وممكن كمان يعمل بها إيه، يستعملها كجارجلز، يعمل غرغرة. طيب نخش بقى في الفارماكولوجيك ثيرابي. هنا بنختار العلاج على أساس إيه؟ على أساس النيتشر أو التايب أوف كوف، هل هي كحة ناشفة ولا كحة باردة؟ هل هي كحة جافة، دراي كوف، هاكينج، تيكلي؟ كل دي أسماء للدراي كوف، نون برودكتيف كوف. فنديله حاجة كاف سبريسنت زي فولكودين مثلا. طيب لا ديت برودكتيف كوف، ويت كوف، لوز كوف، شيستي كوف، كل دي مصطلحات لو لقيتها في كتب ولا حاجة أو في مراجع ما تستغربش، كل ده نفس المعنى. فنستخدم حاجة ايه اكسبكتورانت زي الجويفينيزين. جميل. طيب نشوف هنا بقى المواد اللي هنستعملها هنا. الاكتيف انجريدينتس اللي هنلاقيها في ادويه الكحه، حاجه هنلاقي كاف سبريسنس، ديمالسنس، اكسبكتورانتس، انتي هيستامينز، وسمبيثوميميتكس. ان ادويه الكحه دواء الكحه ما بيبقاش فيه ماده واحده، لا بيبقى فيه اكتر من ماده، تبقى كومباينيشنز يعني. طب نتكلم الاول عن الكاف سبريسنس. فهنا كاف سبريسنس والديمالسنس والانتي هيستامينز دول ممكن يستعملوا كايه في حاله الدراي كوف. والاكسبكتورانتس ممكن نستعملها طبعا في حالة ايه الويت كوف او البرودكتيف كوف. والسمباثوميميتكس بتبقى موجودة برضو ايه في أدوية الكحة. كاف سبريسنس في عندنا أكتر من مادة، مادة الكودايين والفلكودين أو الفلكودين. طبعا الكودايين احنا ايه مش يعني مش موجود كتير ومش هنعرف نطلعه كأوتيسيد دراج. هو الفلكودين أحسن من الكودايين بحيث يعني أقل في السايد افكتس سواء كانت كونستيبيشن أو دراوزنس. الفلكودين دوت موجود فين؟ موجود في دواء شرب اسمه سيرينول شرب. طبعا مش موجود لوحده، بيبقى معاه افيدرين ومعاه كاربينوكسامين. الافيدرين دوت ديكونجستنت سمباثوميميتك، والكاربينوكسامين ده انتي هيستامين. فالسيرينول شراب موجود فيه ايه مادة الفلكودين اللي هي كاف سبريسنت، بندي للطفل من اول عمر 6 سنين. برضه مادة ديكستروميثورفان دي موجودة بقى في أدوية كتيرة جدا، أدوية كحة كتير أوي فيها مادة ديكستروميثورفان زي الكودولار والكودافين وكده. طيب برضه بنديه من عمر 6 سنين. والديكستروميثورفان أقل شوية في الإفكتيف في الأكشن بتاعها أقل من الفلوكودين، بس الأعراض الجانبية بتاعتها تبقى أقل، فدي برضه يعتبر ميزة. بس برضه يعتبر لسه في ليه دراوزنس أكشن، أكيد بيبقى ليه دراوزنس أكشن. طيب موجود في إيه زي الكودافين والكودولار. الكودافين شرب بيبقى موجود فيه ديكستروميثورفان وكلورفينرامين كأنتي هيستامين، ده بيبقى ممتاز في حالة دراي كوف. في الكودولار بقى زودوا عليه مادة الفينار إفرين كديكونجستنت كسمباثوميميتك، فديت ممكن لو شخص عنده مثلا احتقان في الأنف ولا حاجة مع الكحة الناشفة فده يبقى مناسب ليه. طيب مادة تانية نستعملها ككاف سبريسنت مادة البن بروبيرين، دي موجودة في البيكت برو شرب. مادة بن بروبيرين دي موجودة في البيكتي برو شراب. البيكتي برو شراب عايز اقولها لان نقطتين، ان هو بيستخدم للاطفال من عمر سنه، ادي حاجه تانية دوت مناسب لمرضى السكر دوت زي ما موجود في البامفلت بتاعته. طيب ماده تانية عندنا ماده الليفو دروبروبيزين. ليفو دروبروبيزين دي بتشتغل بريفرالي، اللي هي بريفرال افكت او بريفرال اكشن على الكحه. عارفين طبعا كابسول بريسنت اما بيشتغل سنترالي اما بريفرالي. هنا ماده الليفو دروبروبيزين دي بتشتغل بريفرالي. موجوده فين الليفو دروبروبيزين دي؟ موجوده في التوسيستوب شراب، موجوده برضه في الجلوبا بروب شرب. طيب ده بيستخدم للاطفال من عمر السنتين. برضه يا شباب احنا مش عايزين يعني نحفظ يعني مستحضرات كتيره. انت ابلكيشن زي دراج اي تنزله على التليفون بتاعك وهتلاقي فيه بقى الاسماء التجاريه بالمواد الفعاله بالمثايل بتاعتها، فده موضوع سهل يعني ما تقلقوش. طيب ماده تانية عندنا ماده البنتوكسيفيرين، دي موجوده في الكابيلا شراب، كابيلا شرب.
ده بيشتغل سنترالي. كابيلا شرب، طعم الكراميلا، طعم كراميل، ومن سن مناسب للأطفال من عمر سنتين. طيب مادة تانية، مادة الكلوبيراسيتين، دي موجودة في النوتوسيل شراب، ده بيشتغل سنترالي وبريفرلي. النوتوسيل شرب برضو مناسب للأطفال من عمر سنتين. مادة البيبا زيثيت موجود في السلجون، أقراص أو سلج اللبوس. سلج اللبوس برضو مناسب للأطفال من عمر سنتين، ده بيشتغل سنترالي وليه سام بريفرال أكشن. سلج اللبوس طبعا مناسب للأطفال من أول عمر سنتين. الحاجات دي كلها بتبقى كافسة بريسنت، استخدامها في حالة الكحة الناشفة. الكحة الناشفة اللي هي هنا بقى بنتكلم عن ما هنتعامل مع الكحة اللي هي بتبقى مصاحبة لأدوار البرد، اللي هي الأكيوت، اللي هي بتبقى أقل من، بتبقى أسبوع كده أسبوعين، بتبقى يعني كام يوم كده عند الشخص. ما بتبقاش طبعا مصاحبة بأعراض خطيرة زي شيست بين أو شورتنس أوف بريث أو درجة حرارة مرتفعة ما بتنزلش، مش هنتعامل معاها. احنا بنتعامل هنا احنا بنطلع او تي سي دراج، بنتعامل مع حالات، بنتعامل مع ماينور إلنس. لو تفتكر في اول محاضره في الانترودكشن كنا بنقول احنا ككوميونتي فارماسيست بنتعامل مع الماينور إلنس، بنستبعد الاعراض الخطيره، بنعملها ريفير، والحاجات البسيطه بنتعامل معاها. بتبقى دراي كوف دي مثلا شخص عنده بوست نازل دريبس، عنده الرجي، عنده دور برد، فبنتعامل معاه. تمام. طيب واحنا زي ما احنا قلنا قبل كده ان الكف بتبقى الموست كومن كوز بتاعها بيبقى فايرال انفكشن، بس ده ما يمنعش برضه ان ممكن البكتيريا بتعمل، برضه الجيرد ممكن يعمل دراي كوف. نرجع برضه للمحاضرة اللي فاتت عن الكف عشان لمزيد من المعلومات عن اسباب الكحة وانواعها. طيب نكمل تاني. يبقى احنا كده ادي دراي كوف، ادي الادوية، ادي السيرينول شرب، في فولكودين كافسابريسين، وبرضه كوديكليبتول يا جماعة، نسيت اتكلم عليه. كوديكليبتول دوت برضه في فولكودين، ده كبسولات، في فولكودين وفي باراستامول وفي سيدوفيدرين. تمام. ودوت ادي ده الكوديلور، هو في ديكستروميثورفان وفي كلورفينرامين وفي كمان فينايلإفرين. طيب زي ما اتفقنا بننزل ابلكيشن زي الدراج اي، ننزله على الموبايل بتاعنا ونشوف بقى الادويه الاسماء التجاريه والمثال بتاعتها. طيب ايه تاني بقى؟ الاكسبكتورانس اللي هي طارد بلغم، ده بيبقى طارد للبلغم، ده في حاله وجود ميوكس. حاجه زي بقى مثلا ماده الجويفينيزين، الامونيوم سولتس، الامونيوم كلورايد تحديدا، والإيبيكوانا. الجويفينيزين برضه ليه اسم تاني، هو الجليسرايل جوايا كوليت. انا قبل كده بمسك كده دواء كحه في الصيدليه لقيت فيه ماده الجليسرايل جوايا كوليت. ايه الماده دي؟ فبالبحث لقيتها هي ماده الجويفينيزين يعني. في دواء شرب اسمه كافريست، ودواء شرب اسمه اوسيبكت موجود فيه الماده دي، اللي الجليسرايل جوايا كوليت، فهي جويفينيزين. طيب الجويفينيزين دي بقى هي الاونلي اف دي اي ابروفد اكسبكتورانت. ادي حاجه هي بتزود من الميوكس سكريشن، وبرضه بيقلل من لزوجته، فبيسهل خروجه. الجرعة بتاعت الأطفال من 50 تقريبا 50 ل 100 مللي جرعة الجويفينيزين، وبالنسبة للكبار من 100 مللي ل 200 مللي جرام. موجود فين؟ موجود في أدوية كتيرة جدا، أدوية كتير موجود فيها مادة الجويفينيزين. موجود كمان في البوس زي الريكتوبلكسيل البوس ده فيه مادة الجويفينيزين. ولسه قايلين من شوية برضو مادة دواء الكافريست شرب، ودواء الأوبليكس يعني أي دواء كحة اعرف ان فيه جويفينيزين. معظم ادويه الكحه فيها ماده الجويفينيزين. طيب الامونيوم سولت تحديدا هتلاقي ماده الامونيوم كلورايد موجود في ادويه الكحه، ده برضو بيستخدم كاكسبكتورانت، موجود في الافيبكت شرب. تمام. هنشوف برضو ممكن كده صور ادويه عندنا ادي الافيبكت والبيناليكس شرب والكولدال. الافيبكت دوت فيه امونيوم كلورايد كاكسبكتورانت، ومع ماده ثانيه فينرامين، ماده كمضاد الحساسيه يعني، والبيناليكس مع ماده دايفينهيدرامين برضو مضاد الحساسيه وبتقلل الكحه، والكولدال فيه امونيوم كلورايد كاكسبكتور. طيب عندنا بقى الجويفينيزين زي ما قلنا هنلاقيه في ادويه كتيره قوي زي الاولفنت والنيو برونكوفين والالتراسول. الالتراسول ده ماده قوي ما شاء الله، جميل قوي في حاله الكحه البالغه. كحه ناشفه كودافين شرب. ليه كحه ناشفه كودافين شرب؟ عشان كودافين شرب فيه
كاف سبريسنت وانتي هيستامينز. في الديكستروميثورفان مع كلورفينرامين فهيهدي الكحه خالص يعني. برودكتيف كاف التراسولف. التراسولف ماشيه ماده قويه عشان فيها ماده الالتراسولف بيبقى فيها اللي هي الجويفينيزين كتاره بلغم، وفيها برضو ماده مذيبه للبلغم هي كاربوكسيسيستين، ومعها ماده برضو اللي هي الاوكسوميثازين دي كايه اللي برضو بتهدي لو في كحه بسيطه او في حساسيه. والاوسيبيكت، الاوسيبيكت ده برضو في ماده جوا اللي هي الماده اللي لسه قايلينها من شويه الجويفينيزين اللي هي لها اسم تاني جليسرايل جواكوليت. طيب الانتي هيستامينز برضو بنلاقيها في ادويه الكحه وبنلاقيها في ادويه البرد زي دايفينهيدرامين، كلورفينرامين، اوكسوميمازين. ديت الانتي هيستامينز دولت واتكلمنا عنهم بالتفصيل لما كنا بنتكلم عن علاج البرد، قلنا ان هم ليهم سيديشن اكشن، وقلنا برضو ان هم من السايد افكتس بتاعتهم بلور ديفيجن، دراي ماوث، كونستيبيشن، يورينري ريتنشن. تمام. وقلنا برضو بالنسبه لدراج انتر اكشنز هم ليهم سيديشن افكت وليهم انتي كولينرجيك اكشن. في ادويه ثانيه ليها انتي كولينرجيك اكشن او ليهم سيديشن اكشن هيبقى فيه دراج انتر اكشن مع الانتي هيستامينز. لما تدي الدايفينهيدرامين دي جميله جميله ليه؟ عشان واحد عنده كحه، واحد لو عنده كحه مش منيماه خد دايفينهيدرامين انتي هيستامين هيريح معاك الكحه وهيخليك تنام، تعرف تنام. برضه كلورفينرامين دي برضه ايه موجوده، والاوكسوميثازين ما شاء الله ديت انتي توسيف وانتي هيستامين وسيداتيف موجوده في الاوبليكس. فادويه كده بتطلع كتير عندنا في الصيدليه زي الاوبليكس والالتراسولف شرب، ادويه بتطلع كتير هتلاقي فيها ماده الاوكسوميمازين. ادي ادويه الكحه، ادي التراسولف والاوبليكس والكافريست. الادويه ديت فيها بقى ماده الالتراسولف فيها اوكسوميمازين الالتراسولف والاوبليكس والكافريست، الثلاثه دولت فيهم ماده الاوكسوميمازين كانتي هيستامين. طيب الاوسيبيكت والبيناليكس دي فيهم ماده الدايفينهيدرامين كانتي هيستامين. طيب اللوبريكوف والكوديلار في كلورفينرامين كانتي هيستامين. تمام. يبقى اللوبريكوف اسيتايل سيستين مع كلورفينرامين، كلورفينرامين موجود في اللوبريكوف وموجود في الكوديلار، والاوسيبيكت موجود فيه دايفينهيدرامين. يعني بصوا موجودات فيهم انتي هيستامينز بتختلف ماده الانتي هيستامينز، هنا في اوكسوميماسيزين في التراسولف والاوبليكس والكافريس، وهنا في ماده ثانيه في ماده الدايفينهيدرامين موجود في البيناليكس والاوسيبيكت، وهنا في كلورفينرامين. يعني الفكره ايه؟ زي ما قلنا ادويه الكحه بتبقى كومباينيشنز بقى، يعني برونكو دايليتور مع ميوكوليتيك مع كاف سبريسنت، هتلاقي ايه كوكتيل. طيب برضه هنلاقي سمباثومايميتكس سودو افيدرين فينايل افرين هنلاقيهم برضه موجودين في ادويه الكحه. السودو افيدرين دي برونكو دايليتور ودي كونجستنت اكشن، يعني لو شخص عنده بلوك نوز وعنده كحه هيبقى السودو افيدرين هيبقى مناسب معاه. هنلاقيه موجود فين؟ هنلاقيه موجود في الكونجستال والرينوتوس. كوديلار بقى فيه بقى دي في سمباثومايميتك بس ماده ثانيه اسمها فينايل افرين موجود في الكوديلار. طيب انما السودو افيدرين هتلاقيه موجود، ماده السودو افيدرين ما هتلاقيها موجوده فين؟ موجوده في الكونجستال والرينوتوس. برضو احنا اتكلمنا عليها في المره اللي فاتت فلما كنا بنتكلم عن علاج البرد السمباثومايميتكس، وقلنا ان هم ما يتاخدوش مع الماء وانهبيتورز خلال اسبوعين. دي حاجه قلنا برضو هم ما يتاخدوش لمرضى الضغط، مرضى القلب، الناس اللي عندهم هايبر ثايروديزم ما بتاخدوه، او عنده او الدايابيتس ميليتس ما يستخدوش ايه، ما نستعملش سمباثومايميتكس. هم بيقولوا انه بيستخدم كوشن. يعني ايه يستخدم with كوشن؟ يعني بحذر، والافضل انك ما تستخدمش. ادي سمباثومايميتكس برضو هنلاقيها في ادويه الكحه. اخر ماده بقى هنتكلم عليها ماده الثايوفيلين، دي ماده بتبقى برونكو دايليتور برضو بنلاقيها في ادويه كحه. الثايوفيلين زي ما احنا عارفين بيبقى ليه نارو ثيرابيوتيك اندكس، يعني الفرق ما بين الثيرابيوتيك دوز والتوكسيك دوز فرق بسيط، ممكن لو زود كده شويه يخش بقى في التوكسيك دوز. فنخلي بالنا نشوف كده لما بناخد الميديكيشن هيستوري من البيشنت نشوف هل بياخد فينوليفيلين اقراص، ثايو اس ار، بياخد كبرون، بياخد منه فيلين اقراص. فنخلي بالنا بحيث ايه ما نطلعلوش احنا بقى دواء او تي سي في ماده الثايوفيلين وهو اوريدي يكون بياخد بريسكرايب ميديسين في ماده الثايوفيلين. نخلي بالنا من النقطه دي.
انتر اكشنز يبقى ليه انتر اكشنز مع مواد زي ايه مثلا؟ هو بيحصل له ميتابوليزم في الليفر، في الليفر مايكروزومال انزيمز، فاي ادويه بقى هتاثر عليها، اكيد هتاثر على الثيوفيلين، هتزود او هتقلله. يعني مثلا ماده زي الريثرومايسين هتزود لي من الليفل، من الليفل بتاع الثيوفيلين في البلاد، ومواد زي الفينيتوين والريفامبيسين والكاربامازepine هتقلل لي من نسبته في البلاد. ليه؟ عشان هم بيشتغلوا على فاكرين احنا بقى في الفارماكولوجي بقى انزيم انديوسر وانزيم انهبيتورز، تمام؟ المهم ايه؟ هيبقى في انتر اكشن، هيبقى في انتر اكشن. سايد افكتس: جي اي تي اريتيشن، نوزيا، بالبيتيشنز، انسومنيا اند هيدك. دي سايد افكتس بتاعت ايه؟ الثايوفيلين. الثايوفيلين موجود في ادويه الكحه زي ايه؟ زي التوسيبيكت شرب، زي النيومينوفيلين شرب، والفاركوسولفين شرب. النيومينوفيلين شرب موجود الثايوفيلين كمصة شعب، والفاركوسولفين برضو موجود فيه مادة الثايوفيلين. النيومينوفيلين، الثايوفيلين هنا مع مادة تانية، مع مادة مذيبة للبلغم، اللي هي مادة طاردة للبلغم اللي هي جوايفينيزين. طب الفاركوسولفين مع مادة برضو طاردة للبلغم، جوايفينيزين، مع الامبروكسول كمادة ميوكوليتيك. فبالنسبة لي أنا بقى كرأيي الشخصي، كحة اللي هي البرودكتيف كاف زي ما قايلين من شوية، الالتراسول هيبقى كويس، برضو الفاركوسولفين هيبقى حلو، بس لو تركيز الجويفينيزين زاد شوية كان يبقى أفضل، كان هيبقى أقوى كمان، كان يبقى قوي كده زي الالتراسول أو أقوى منه. إنما هنا تركيز الجويفينيزين قليل، تركيز الجويفينيزين في الالتراسول مناسب، زي ما احنا قايلين بيبقى من يعني في الأطفال 50 ل100 تقريبا، وبالنسبة للكبار من 100 ل200 ملي. بس فادي الجويفينيزين الثايوفيلين والايه كبرونكو دايليتور بيبقى موجود في ادويه الكحه. وكنت بنقرا في السيمتومز اون ذا فارماسي بيقول لك انا هو مش محبذ للاطفال، بس لقينا في ادويه، لقينا هنا بقى في ادويه اللي في السوق المصري موجود فيها ثايوفيلين، هم قليلين زي نيومينوفيلين والفاركسولفين والتوسيبيك، فاحنا عاده ما بنستخدمهمش يعني فتره طويله. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.